سيدي الله يبارك. ها سيدي والله لاباس غرسو ميناي والله لاباس سيدي، كفاز ربي الخير يفلاحن ويبغاني فلاح ويبغاني يخدم الله يبارك. parce que تسيقايم الجو القاعة تنور ومينايا même دابا كويت تسيقايم طلعت شوية والله سيدي رحمة ربي، هذا ربي الخير هي ومينايا لاباس bien sûr bien. ما هو يبغاني خدمته فلاح ويبغاني فلاح وما خدم الغاشي بحيار غاضي اش كتسيقايث.